قلعة قايتباي بالإسكندرية هي قلعة في نهاية جزيرة فاروس في حي الجمرك بأقصى غرب الإسكندرية. شيدت على أنقاض واحدة من عجائب الدنيا السبع، وهي منارة الإسكندرية القديمة التي تهدمت سنة 702 هجرية إثر الزلزال المدمر. بدأ السلطان الأشرف أبو النصر قايتباي بناء هذه القلعة في سنة 882 هجرية، وانتهى من بنائها سنة 884 هجرية. تأخذ القلعة شكل المربع يحيط بها البحر من 3 جهات، وتحتوي القلعة على الأسوار والبرج الرئيسي. تنقسم الأسوار إلى سور داخلي وآخر خارجي، فالسور الداخلي يشمل سكنات الجند ومخازن السلاح، أما السور الخارجي للقلعة فيضم في الجهات الأربعة أبراجا دفاعية. تكون القلعة من 3 طوابق مربعة الشكل، وتوجد في أركان البرج الأربعة أبراج نصف دائرية تنتهي من أعلى بشرفات بارزة. هذه الأبراج أعلى من البرج الرئيسي، وتضم فتحات لرمي السهام على مستويين. الدور الأول من القلعة استخدمت في بناء بعض أحجار منارة الإسكندرية القديمة، فهو يتميز بالأحجار الضخمة، وبه مسجد القلعة، وأرضية المسجد من الرخام. وبالدور الأول أيضا طاحونة تستخدم لطحن الغلال. الدور الثاني من مبنى القلعة يتكون من 4 ممرات تحيط بصحن المسجد، يتخللها 4 قاعات كبيرة استخدمت لاجتماعات القادة مع الجنود. به أيضا الدور الثاني ممرات وحجرات مختلفة، وبه ماكت للقلعة شامل لأجزاء القلعة وأسوارها، وهي بها سورين، سور داخلي وسور خارجي لتحصينها.
الدور الثالث يحوي ممرات ودهاليز، وبه أيضا يوان السلطان، عبارة عن غرفة واسعة بها نافذتين وتطل على صحن القلعة، ويتابع منها قائد الحامية التدريبات العسكرية ويشرف عليها.